दुआए गंजुल आरिश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल मलिकिल कुद्दूस। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल अज़ीज़िल जब्बार। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानर रऊफिर रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल गफूरिर रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल कलीमिल हकीम। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल क़विय्यिल वफ़ी'। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल लतीफ़िल ख़बीर। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानस समदिल मअबूद। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल गफूरिल वदूद। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल वकीलिल कफील। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानर रकीबिल हफीज। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानद दाइमिल क़ाइम। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल मुह्यिल मुमीत। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल हय्यिल क़य्यूम। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल ख़ालिक़िल बारि'। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल अलिय्यिल अज़ीम। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल वाहिदिल अहद। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल मुअ्मिनिल मुहैमिन। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल हसीबिश शहीद। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल हलीमिल करीम। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल अव्वलिल क़दीम। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल अव्वलिल आखिर। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल ज़ाहिरिल बातिन। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल कबीरिल मुतआल। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल क़ादिल हाजात। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानर रहमानिर रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हान रब्बिल अर्शिल अज़ीम। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हान रब्बिय
الأعلى. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان القدير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات. لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات. لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. لا إله إلا الله سبحان الغفور الشكور. لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم. لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت. لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة. لا إله إلا الله سبحان ذي الهيبة والقدرة. لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد. لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. لا إله إلا الله سبحان القادر الستار. لا إله إلا الله سبحان السميع العليم. لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم. لا إله إلا الله سبحان العلام السلام. لا إله إلا الله سبحان الملك النصير. لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن. لا إله إلا الله
الله سبحان القريب الحسنات لا إله إلا الله سبحان الولي الحسنات لا إله إلا الله سبحان الصبور الستار لا إله إلا الله سبحان الخالق النور لا إله إلا الله سبحان الغني المعجز لا إله إلا الله سبحان الفاضل الشكور لا إله إلا الله سبحان الغني القدير لا إله إلا الله سبحان ذي الجلال المبين لا إله إلا الله سبحان الخالص المخلص لا إله إلا الله سبحان الصادق الوعد لا إله إلا الله سبحان الحق المبين لا إله إلا الله سبحان ذي القوة المتين لا إله إلا الله سبحان القوي العزيز لا إله إلا الله سبحان العلام الغيوب لا إله إلا الله سبحان الحي الذي لا يموت لا إله إلا الله سبحان الستار العيوب لا إله إلا الله سبحان المستعان الغفور لا إله إلا الله سبحان رب العالمين لا إله إلا الله سبحان الرحمن الستار لا إله إلا الله سبحان الرحيم الغفار لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب لا إله إلا الله سبحان القادر المقتدر لا إله إلا الله سبحان ذي الغفران الحليم لا إله إلا الله سبحان المالك الملك لا إله إلا الله سبحان البارع المصور لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان الجبار المتكبر لا إله إلا الله سبحان الله عما يصفون لا إله إلا الله سبحان القدوس الصبوح لا إله إلا الله سبحان رب الملائكة والروح لا إله إلا الله سبحان ذي الآلاء والنعمات لا إله إلا الله سبحان الملك المقصود لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان لا إله إلا الله
صفي الله. لا إله إلا الله نوح نجي الله. لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله. لا إله إلا الله إسماعيل ذبيح الله. لا إله إلا الله موسى كليم الله. لا إله إلا الله داود خليفة الله. لا إله إلا الله عيسى روح الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه وذريته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين.